يالله يا من الملك لك يا رب السماء بسألك. مرثية بعد فقيد الوطن الأستاذ والشاعر الأديب وضاح الشايف رحمة الله عليه، نعزي فيها أخوان الفقيد وأولاده وأصحابه في الداخل والخارج. كلمات الشاعر المعروف عدنان نايف عباد، أداء الشاعر أبو صعدة سهيل المحن. يالله يا من الملك لك يا رب السماء بسألك، ترحم كل من عادلك يا من للدعاء تستجيب. عدنان قال جاني خبر عن حكم القضاء والقدر، ليلة الساعة 12 خلى القلب لهب لهب. يالله يا من الملك لك يا رب السماء بسألك، ترحم كل من عادلك يا من للدعاء تستجيب. عدنان قال جاني خبر عن حكم القضاء والقدر، ليل الساعة 12 خلى القلب لهب لهب. مات الجيد مات الوفي فجأة غاب عنا اختفي، النجم المنور طفي ما حد ظني انه يغيب. كل الناس بعدك تحن وسط البادية والمدن، الكل بعد موتك حزن المعروف ومن هو غريب. الكل بعد موتك حزن سال الدمع فوق الجبين، يا قهري عليك يا ظنين الكل بعد موتك تعب. العيش بعد موتك تعب، موتك زاد فينا الكراب، والأحزان تشعل لهاب زاد الحزن زاد النحيب. حنك بعد موتك حنين والآهات في كل حين، موتك زاد فينا الأنين يا وضاح شاعر أديب. حني يا جبال المنار راح الجد ولا وسار، بعد دمع عيني شرار تقطر دم بعد النقيب. كان الرزح وقت الكفاح درعي والسند والسلاح، زاد الحزن زاد الجراح والخطر مكدر كئيب. موتك والقسم فاجعه زعزع بالحشا زعزعه، والأحزان متربعه في وسط الفؤاد ما تغيب. في وسط الفؤاد ما تغيب، موتك والقسم فاجعه زعزع بالحشا زعزعه، والأحزان متربعه في وسط الفؤاد ما تغيب. بعزي جميع اسرته واولاد الفقيد واخوته واصحابه وغرامته، واعز البعيد والقريب. يا رب اسالك ترحمه داخل جنتك تكرمه، دار الخلد هي مامنه جنب المصطفى والحبيب. يالله يا من الملك لك يا رب السماء بسألك، ترحم كل من عادلك يا من للدعاء تستجيب. عدنان قال جاني خبر عن حكم القضاء والقدر، ليل الساعة 12 خلى القلب لهب لهب. مات الجيد مات الوفي فجأة غاب عنا اختفي، النجم المنور طفي ما حد ظني انه يغيب. كل الناس بعدك تحن وسط البادية والمدن، الكل بعد موتك حزن المعروف ومن هو غريب. الكل بعد موتك حزن سال الدمع فوق الجبين، يا قهري عليك يا ظنين الكل بعد موتك تعب. العيش بعد موتك تعب، موتك زاد فينا الكراب، والأحزان تشعل لهاب زاد الحزن زاد النحيب. حنك بعد موتك حنين والآهات في كل حين، موتك زاد فينا الأنين يا وضاح شاعر أديب. حني يا جبال المنار راح الجد ولا وسار، بعد دمع عيني شرار تقطر دم بعد النقيب. كان الرزح وقت الكفاح درعي والسند والسلاح، زاد الحزن زاد الجراح، والخطر مكدر كئيب. موتك والقسم فاجعه، زعزع بالحشا زعزعه، والاحزان متربعه في وسط الفؤاد ما تغيب. في وسط الفؤاد ما تغيب، موتك والقسم فاجعه، زعزع بالحشا زعزعه، والأحزان متربعه في وسط الفؤاد ما تغيب. بعزي جميع أسرته وأولاد الفقيد وأخوته وأصحابه وغرامته، وأعز البعيد والقريب. يا رب أسألك ترحمه، داخل جنتك تكرمه، دار الخلد هي مامنه، جنب المصطفى والحبيب.